لا للقتل، لا للاغتصاب. عشان مشكلة أجال العمر بشير قاعد يعملوا ضد كنائس الله وضد بيت ربنا، عشان عمر بقى قاعد يهدد مؤمنين بالسلاح، بقى قاعد يقتل، بقى قاعد يعرق، بقى قاعد يعمل حاجات قدام مؤمنين ما كويس. قال ده بعرفوا ربنا ما بقتل في ناس. ما تبقوا جزارين، ما تبقوا جزارين يا عمر بشير، أردن سلاح. انعقد بوزارة النفط والتعدين الاجتماع.